بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في النور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والأخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله تعالى على خير خلقه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.